صباح النور الكبيدات، كي دايرين؟ صبحتوا بخير هانيين؟ اليوم بديت معكم عاوتاني فيديو من الصباح، غير فطرت. ايوا جات اختي جبت هنا الحيمات راهم congelés، جبتهم درت معاهم شوية ديال العطريه، بصيله، شوية زعفران، ثومه، خرقوم، بزار، سكينجبير. درت معاهم شوية الماء، غادي نخليهم يتقلاو واحد شوية على ما نمشي نجمع. غندير يا اختي اليوم اللحم بالخرشفات. اليوم عندي النهار عامر بالتماره. بنتي ولاو كيضروها سنينات، عشيتها عشيتها وعرفتي ردات لي على الفراش كله. جاب الله عندي داك ليزار تاع الميكا، واخا تردي عليا ما غاديش يهبط لك المضربه. صافي نحيد داك ال couette، حيدت لهم الغشاوات ديالهم دوك الكفريات، خويت المخاد حتى هما حيدت لهم الغشاوات ديالهم، مصبنه مصبنه حيت ما كانش عندي التصبان، يلاه مصبنه غير البارح. اليوم هادشي ديال اللي ردات لي عليه المينطات وليزار وداكشي كامل حيدته. صافي هذا هو ليزار اللي كنشكر فيه، عرفتي نعمه، فلوسه حلال ديال ايكيا بصراحة. خديته منه واخا تخوي عليه حتى اطر ديال الماء ما غيهبطش لك المضربه نهائيا، كيحميها بزاف ديال البنات. هادو تا هما ليزور. صافي المهم صبنت كلشي خويتو، وغادي نخمل معكم حتى داك البيت حتى هو حالته خصني نخملو. من حيت ليزار قلت اللهم ندير كلشي. دابا بنتي هنا باقا ناعسه، جيت هنايا جمعت الصالون سستو وصافي وشطبت. هنايا غادي نفرش لهم هاد المانطه هادي اللي كنفرش عليهم دائما كيلعبوا عليها. وهاد ليزار هذا مبلس ما كيشدش نهائيا الغبرة ولا الخمله حيت مبلس، وكنفرشوا لهم هكا فوق هاد المانطه هادي، وكنحط لهم اللعاب حيت كيجلسوا هنا فين كيلعبوا. وصافي هنا كيبقاو يلعبوا، هادي بلايصاتهم هنا فين كيلعبوا، وكنحط لهم دابا الشبكة غنحطها لهم هنايا يلعبوا بها على ما نسالي. صافي هنايا صافي راه ساليت، ها هي اللعاب جمعتهم كلهم هنايا. خاصنا نقص صراحة دوك اللعاب اللي تهرسوا حيت كاين اللي تهرس، نقصهم نحيدهم وهكا باش ما كيبقاوش داك الشيء معمر بزاف، خلي غير اللي زوين. صافي هنا بعد ما جمعتو شوفوا صراحة غنتوادع مع هاد الطلامط، غنحيدهم عاوتاني طلعوا ليا في الراس. هذا هو الخرشف البنات. انا نقيت درت مع شوية الحامض مصير والزيتون صافي، وغادي نسد عليه ونخليه يطيب. هنا البنات هو طلعت نشرت ها الليزار وكلشي، هذا هو الليزار هو هذا. ودابا راه وصلت ليا 11:30، خاصنا نمشي نجيب دابا ولدي. ساليت انا الغدا، ساليت الجميع، ساليت الصبين طلعت ونشرتو. صافي بقى ليا غير الغدا، نقصت عليه العافية مهيله، يعني على ما نجي غنلقاه طاب. صافي وغادي نهبط باش نجيبو. دابا راه لابسه حوايجي وكلشي، غادي نهبط نيشان من السطح غنمشي نجيبو. وهنا البنات بعد ما مشيت جبتو خليتو شعلت ليه الرسم وخليتو كيتفرج، وجيت لهاد الناموسيه بنتي حتى هي يلاه فاقت دابا. وجيت الناموسيه حيت وقفتها حيت عندها هاد ال espace من التحت خاوية، كنهزها بحال هكا. هنا دايرة les couches اللي كنكون عندي زايد، دايرة اللعاب، دايرة دوك الحوايج مثلا ديال البرد ولا ديال الصيف كنخشيهم حتى هما تما، صراحة كتنفع. شطبت من تحتها ودوزت جفيف وعاودت حطيتها. صافي وهنايا غادي نحيد هاد الغشه ديال بنتي ما صبنتوش حيت كانت ناعسه هو هذا، وغادي نصوص ليها بلاصة نخملها هي الاولى، ها المضربه ديالها. وخديت هاد les lingettes هذا هنا ملي كتبدا ترضع الحليب كتشدو كتبقى ترش بالرضاعه ديالها كلشي الدنيا كطبعها. صافي غادي ناخذ غير هاد les lingettes صراحة كيحيد الطبايع. ايوا غادي نمسح دوك الطبايع ديال الحليب، غندوز على الناموسيه كاملة بالمسيح كما كتشوفوا. وهاد الثوبه هذا ديال الناموسيه بصراحة زوين، دغيا كيتمسح، داير بحال الميكا. ايوا اختكم عرفتي كتحس بالعيا، ولكن قلت ما خصنيش نجلس حتى نسالي. قال لي غير هاد البيت هذا نلمطو. شوف فين تخشات، زيت الناموسيه فوق الناموسيه وحطيتها فيها هنايا. صافي هنا راه بلاصة الناموسيه ديال بنتي، هنا خويت شوية السانكروا. المهم مسحت الغبرة، مسحت الدجاج، مسحت الحيط، وهنايا غندوز هنا بجفاف بسانكروا ونخليها حتى تنشف شوية ونعاود نحط الناموسيه ديالها. هنا هاد المجوره درت فيهم حوايجها، درتهم عند راسها. وجمعت لهم الحوايج ديالهم كاملين، دوك التويشيات الصغار مثلا التقاشر والطاقيات ودوك الصندوق داك الصغير، كلشي جمعته في داك المجر، صراحة زوين. وهنايا بعد ما ساليت ليها البيت نشف شويه، خليته تهوى، وانا خديت غنصايب لها غير بلاصة تاع على ما ينشف لي انا ليزار هذاك تاع البلاستيك باش نهبطو. والله ما طبينا ناموسيه، والله ما طلع دابا غير ناموسيتها. هاد لي زور صراحة زوينين، كنت خيطت ليها جوج درتهم لهاد المضربه، صراحة كيكونوا زوينين. هنا درت لها موينطه ديالها على الشكل هذا، ودرت ليها مخيطات بحال هكا ديال راسها على حساب ما تضربش راسها. وهادي وهاد اللعاب ديالها تاهما مسحتهم ليها، وغتبقى ليا هادي حتى نتغدى وعاد نصاوبها. هنا البنات الغدا ها هو طاب، يلاه راه برد، غنشعل عليه يشرب شوية وغادي نحط الغدا نتغدى غير انا ويحيى، باباه ما غيجيش دابا. وغنتغداو وغادي باش نديه للمدرسة عاد باش نرجع نكمل معكم البيت. هنا البنات بعد ما نشف ليا ليزار ها هو جبتو، تغدينا، وصلت يحيى، وعاد باش رجعت لمت الناموسيه ودرت الغشاوات لهاد المخاد، وهذا تا هو غنخشيه في الجوا ديالو. درت هذا حيت داك الاحمر ودرت هذا صافي. وانا درت الخاميه بعد ما ساليت، وغنعطل بيتا واحد شوية وغادي نجي نجبد عليها بواحد النعسه انا وريم حتى ل5 على ما يبغي يخرج يحيى وغنمشي نجيبو. ودرت بغيريرات هكا في الكسكروط وجبتهم بعد ما ساليت باش طيبتهم. ما شاركتهمش معكم لان جاني نهار طويل وعييت وصافي، بكتبان لي دابا غير ناموسيه بصراحة. صافي انا شعلت غير التلفاز واحد شوية على ما تنعس ليا ريم، وغادي نطفيها ونعس حتى انا صافي. هنا دابا الله 2:15 بحال هكاك وغادي نعسو. ها بغيريرات اختي دانتم باتيله وزبده وزيت العود، كيجي كيحمق هاد البغرير مدهون بحال هكا صافي. وعمرت بريريت تاعتي وجلست انا وياهم كنديرو في الكسكروط. وهذا هو الفيديو وبسلامه عليكم.